إذن يدلي أحمد أبو الغيط الأمين العام للجامعة العربية بصوته في الانتخابات الرئاسية في ثاني أيام عملية التصويت بإحدى لجان مصر الجديدة. تأتي مشاركة أبو الغيط في الانتخابات الرئاسية في اليوم الثاني للتصويت نظرا لظروف سفره خارج مصر، حيث توجه إلى الأردن لبحث أهم جهود وتطورات العمل العربي المشترك مع الأردن خلال الفترة الأخيرة، وذلك في ضوء تولي المملكة الأردنية رئاسة القمة العربية منذ قمة عمان في مارس 2017، وهي الرئاسة التي